عاش الملك. وفينا هو بعد هذا الملك؟ فينا هو هذا الملك اللي عاش الملك؟ عاش الملك، فينا هو هذا الملك؟ واش هذا الملك كيحس بينا؟ كيحس بهذا الشيء اللي واقع لينا؟ واش هذا الملك عارف بان كاين شي مناطق هو مهمشهم؟ واش الملك ما عندوش الخريطه ديال المغرب قدام عينيه، وعنده العينين ديالو اللي كيجيبوا ليه الاخبار ديال اي بلاصه في المغرب، واي بلاصه غيمشي يدير ليها زياره الا هو عارف مسبقا علاش غيمشي ليها، واللي ما غيمشيش ليها عارف مسبقا علاش ما غاديش يمشي ليها، واللي غيتفاداها غيتفاداها، واللي غيتناساها غيتناساها. والملك هو بعيده روسيا ولا هواره ولا سوسه؟ واش حنا هما الرعايا؟ حنا اللي غادي يتسأل علينا يوم القيامه، ماشي على روسيا. لا، يمشي لروسيا ماشي مشكل، انه هو يوسع العلاقات لصالح الوطن، وهذه ماشي مشكل، ولكن اننا حنا نكونوا رعايا تابعين وكنقولوا عاش الملك وما كنشوفوش الملك الا في التلفزيون، فهذه راه مسألة اخرى. لان حنا عرفنا انه كاينه توصيه من الرباط باش ان المنطقه ديال سوس، باش ان سواسه يدكوا ويتجوعوا ويتقهروا، تكون عندهم ازمه اقتصاديه باش ما يقعدوا الراس، لان على حساب اكادير طلعوا مراكش، على حساب هواره طلعوا مناطق اخرين، وعلى حساب تارودانت كذلك. فهذا الشيء راه متعمد، والناس اللي خدامين تابعين للداخليه كيشتغلوا ليل نهار، واللعبه تحرك من الداخليه، الخيوط ديال اللعبه كيتحركوا من الداخليه ومن ديال حكومه الظل ومن ديال الناس اللي تابعين للقصر، باش ان المغرب الاقتصاد، النماء، الازدهار يمشي لاي بلاصه، بما فيها الصحراء المغربيه، بما فيها طنجه، فاس، مراكش، عدد ديال المدن، الرباط، الدار البيضاء، الا اكادير، تارودانت، هواره، المهم سواسه، خصهم يدكوا دكا. وقول لي عاش الملك، وعاش الملك، عاش الملك. وفين هو الملك؟ فين كاين شي ملك؟ فين هو هذا الملك هذا؟ الملك ما كيشوفش هاد القهره اللي كنعيشوا فيها حنا هنا في منطقه هواره، ما كيشوفش شنو كيديروا لنا القياد والبشوات، ما كيشوفش شنو كيديروا لنا العمال اللي كيجوا لتارودانت، ما كيشوف ابسط الموظفين كيفاش كيمصوا الدم ديال الشعب الهواري. الا كان الشعب ديالك وكتقول شعبي العزيز من طنجه للقويره، فانكم كتستثنوا هذه الرقعه، هذه هي مجرد تكميليه هي والناس ديالها. انا نقول عاش الملك، وما عمرني حسيت بالملك. مره وحده اللي دزتي من هواره من شارع رئيسي، مره وحده ملي خديتي العرش، مره وحده وما هبطتش رجليك الارض، ما عمرك هبطتي. اتحداك انك عمرك الرجل ديالك مست الارض ديال الهواره عندنا هنا مدينتنا ولاد تايمه اللي كتستحق تكون عماله. علاش؟ وداروا لك الناس مشاريع، كاين مركب ثقافي، كاين بزاف ديال المشاريع داروا هنا، قاعه مغطات بزاف، وما جيتيش يا صاحب الجلاله. ما جيتيش يا صاحب الجلاله. علاش؟ فراسك يا صاحب الجلاله باللي المستشفى ديال هواره، السبيطار الكبير بدون اسم. علاش؟ حيت قال لك الملك ما جاش. شنو علاش ما جا الملك؟ شنو السبب؟ مع من عندك المشكل يا صاحب الجلاله؟ مع من عندك؟ مع الماضي ديال هواره، عندك مع الشيوخ اللي كانوا في الحقبه ديال الاستعمار، مع القايد بوشعيب. فاحنا لا ذنب لنا في هذا الشيء، حنا ولاد اليوم، وهذا جيل جديد ما فيه لا عبد ولا سيد. هذه هواره كتسال الحق، راه كنشوفوا مدن من وراها راه معروفين، راه لا داعيه باش فيهم شارع واحد وتعطات لهم العماله. حنا لا، باعونا السياسيين، باعونا المسؤولين بالاذن ديال الدوله، ودابا راه زايدين كنتهمشوا. حتى اللعبه الشعبيه كره القدم، حتى كره القدم، ان الباشا والعماله سلطوهم علينا باش ما نقعدوا الراس. عرفتوا واحد المكتب فاشل وكيسرق المال العام وكتحموه، لان عندكم تعليمات من الرباط باش حتى اللعبه الشعبيه ما تكونش عندنا هنا، حتى كره القدم. وكنعرفوا ان مسؤولين فهو مسؤولين في هذا المكتب الحالي اللي كيسير كره القدم كيدوا زيت اركان والعسل الحر حتى للجامعه، للسياد هم المسؤولين. ندي انا للجامعه الملكيه زيت اركان وندي ليها العسل، انا ندي ليهم ياكلوا فيه الجديد. الا بغيت ندي على حسب
السعاده ديال المنطقه ديالي وعلى حساب الكره وعلى حساب القميص ديال المنطقه ديالي. راه حقرتونا، راكم حقرتونا وقهرتونا، وانا ما غاديش نقول عاش الملك حتى يعترف بيا الملك. الملك خصو يعترف بينا، وبدل ما يمشي للهند والسند والروسيا يجي هنا يشوف الرعايا ديالو كيفاش عايشين، تشوف الظلم اللي عايشين فيه هنا في المنطقه ديالنا، وتشوف الاقليم ديال تارودانت وعمالة تارودانت كيفاش كيتصرفوا مع المواطنين. يا صاحب الجلاله، فين هو الدستور؟ فين هما هاد الحقوق؟ فين هما الحريات؟ الكذوب ملي تشوف مرأة، مجرد مرأة في تارودانت خدامه في واحد القسم ديال البيرميات تابع لوزاره التجهيز، وتشوف هاد المرأة هادي اللي اسمها الطاهره، هاد الطاهره هادي كتبات ساهره على الرشاوي، فين ما شافت شي واحد من هواره كتحل المجر. وانا جاي لك الطاهره، جاي لك، خرجوا رجليك الشواري، ما بغيتيش تتقي الله، ما بغيتيش تقولي بركه من المال الحرام، ما بغيتيش تخافي الله سبحانه وتعالى. وبزاف الكره تحقرنا فيها، العماله تحقرنا فيها، مسؤولين السلطه اللي جا كيضغط علينا وكيحقر علينا، محقورين مقموعين. وفي الاخر نقول عاش الملك. راه ماشي صعيب انني نقول عاش الملك ونطلعها من قلبي، ماشي بلساني، نطلعها من قلبي. وحنا الحمد لله عارفين ان الملك معاه الامن ومعاه الاستقرار، ولكن في نفس الوقت معاه الدمار في منطقه ولاد تيمه بالضبط. راكم دمرتونا في هواره، دمرتونا في الاقتصاد، دمرتونا في البنيه التحتيه، دمرتونا في الجماليه ديال مدينتنا، دمرتونا باش تكون عندنا عماله، وهذا الشيء كله مخدوم من الداخليه وبمساعده ديال اللوبيات السياسيين هنا في ولاد تيمه، من ضمنهم العائله القيوحيه والعائله البدلاليه، لان انتم اللي طولتوا معنا هنا، وانتم اللي بعتوا الحلم ودرتوا يديكم في يد الداخليه وفي يد ناس اخرين باش ان المنطقه ديالنا تبقى مهمشه، وانتم اللي كليتوا المخطط الاخضر الفلاحه وكليتوا الدعم وكليتوا اي حاجه وخليتونا حنا مهمشين، وبالتالي كتقول لنا هواره بقر. لهذا الناس ديال هواره اللي حر وكيبغي المنطقه ديالو كيخاف الله سبحانه وتعالى انضم معنا في اكبر مسيره احتجاجيه ضد الحقره والقهره لاجل رفع التهميش والحيف والاقصاء على المنطقه ديالنا هواره. وينضموا الناس الجمعيات الا كاينين شي جمعيات في المنطقه ديالنا، ولكن الاغلبيه الجمعيات عاسين حدا البلديه يقلبوا على عبد الغني الليمون، بغينا هنا وكتزروا تسمسروا. اغلب الجمعيات منافقين شفاره، اللي كيدخل شي جمعيه كيدخل على مصلحه، اللي كيدخل شي كونفدراليه كيدخل على مصلحه. قهرتونا يا الرشايويه، قهرتونا يا وجه الوين، وقهرتونا عباد الله وكا عباد الله. واش حنا في دوله ديال الحق والقانون او لا ديال الدق والجنون؟ فاين هو الحق يا صاحب الجلاله؟ فاين هو الحق انك تكون ملك وتهمشنا وتخلينا؟ فاين هو الحق انك تعين المسؤولين يهمشونا؟ اين هو الحق ان المسؤولين الطغاة، كبار المسؤولين هم الطغاة في المغرب؟ يا صاحب الجلاله، انا لن اقول صاحب الجلاله ولن انافق ولن اقول عاش الملك ولن انافق، لانني احس انني اعيش في وطن تملأه الفرزيات والحقره، وهذا متعمد من الرباط، من العاصمه، من جلالتكم، من الداخليه، من اللي كيسبحوا في المحيط ديالكم. بركه من الحقره اللي كتعرض لها منطقه هواره ومنطقه سوس، وكفى بالله شهيدا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.